إذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا نستمروا على جو بونس هذا آخر فيديو بالنسبة لو كور ديال لا فونكسيون لوغاريتم ني بي ريان. إذا حيت لو كور ديال لا فونكسيون لوغاريتم ني بي ريان كيسالي بهاد القضية اللي غادي نصاوبو في هاد لا فيديو. إذا غنهضروا على لا فونكسيون لوغاريتم لا فونكسيون logarithme à base A. إذا نهضروا على هذه القضية ديال فونكسيون لوغاريتم à base A. اوكي. إذا لا فونكسيون لوغاريتم à base A كنرمزوا لها log de x à base A. كنديروا لا باز هنا صغيرة. Logarithme à base A de x. C'est quoi logarithme à base de A de x? C'est quoi? C'est ln de x. C'est ln de ça, ln de x sur ln de A. ln de A. Voilà. Quel que soit x طبيعة الحال. شنو هي مجموعة التعريف ديال هاد اللوغاريتم؟ شنو هي الحاجة اللي لاصقة في ln؟ C'est x. Alors x خاصها تكون strictement positif. Donc quel que soit x appartient 0 plus l'infini. Voilà, c'est la fonction logarithme à base A. شنو la condition ديال A؟ A puisque كاينه لاصقه في ln خاصها تكون اكبر قطعا من الصفر. هذا اول شيء. puisque لاصقه في ln خاصها A تكون هاد لا باز A هاد لا باز خاصها تكون اكبر قطعا من الصفر. وفي نفس الوقت خاص هاد المقام ما خاصوش يساوي زيرو. وقتاش ln دو A تكون كتساوي زيرو؟ الا كانت A كتساوي واحد. الا كانت A كتساوي واحد ln ديال واحد شحال كتساوي؟ زيرو. زيرو ممكن يكون في المقام ما يمكنش يكون في المقام. اذا A كيفاش خاصها تكون A خاصها تكون كبر من زيرو اي A خاصها تكون كتخالف واحد. جوج الاشياء. اذا نعقلوا عليها logarithme de x à base A c'est quoi? C'est ln de x sur ln de A. Ok. Par exemple مثلا logarithme à base 2 c'est logarithme de x à base 2. C'est quoi? C'est ln de x, c'est une fonction, c'est ln de x sur quoi? Sur ln de 2. Comme c'est une fonction, c'est la fonction logarithme à base 2 de x. Ok? C'est logarithme à base 2 de x. Ok? C'est vraiment logarithme à base A de x. Ok, ça marche? إذا بالنسبة لهاد لا فونكسيون بالنسبة لهاد لا فونكسيون لوغاريتم à base A de x عندها نفس البروبريتي بحال ln. اوكي بحال ln. اذا مثلا لوغاريتم à base A de x sur y c'est quoi? عندها نفس مجموعة التعريف صفر بلس l'infini بحال ln de x. Logarithme à base A de x sur y c'est logarithme à base A de x moins logarithme à base A de y. شفنا في ln شنو بحال هادي في ln logarithme à base A de x sur y c'est logarithme à base A de x moins logarithme à base A de y. كذلك عندي logarithme à base A de x fois y. C'est quoi? C'est logarithme à base A de x plus logarithme à base A de y. Donc x fois y. كتحولش بلس. كذلك logarithme à base A de 1 sur par exemple 1 sur x c'est quoi? C'est moins logarithme à base A de x. كذلك logarithme à base A de x à la puissance r c'est quoi? C'est r fois logarithme à base A de x. ممكن هاد r ممكن تنزل تحت تولي r مضروبه. هاد لا بويسونس r ممكن تنزل تحت. اذا هادو قواعد كلهم كنا شفناهم بحال ln بحال ln. هادو تما كنا شفناهم في داله اللوغاريتم ني بي في ln دو x. دابا اللوغاريتم à base A de x تما عندو نفس القواعد. اذا نعقلوا عليهم. فوالا نهضروا على حاله خاصه اللوغاريتم العشري اللوغاريتم à base 10. لوغاريتم à base 10 هذا كيتسمى اللوغاريتم العشري لوغاريتم ديسيمال لوغاريتم à base 10. إذا لوغاريتم à base 10 هو نفس الشيء. لوغاريتم دو x à base 10 لا باز 10 ما كنكتبوهاش
كنحطوها كنديرو غير لوغ بلا ما نديرو لا باز. الا شفتي لوغ، الا شفتي غير لوغ، عارف بان داك راه لوغاريتم ا باز 10 صافي. الا كانت لوغاريتم ا باز 2 خاصني لوغاريتم ا باز 2 خاصني نكتب 2. لوغاريتم ا باز 15 خاصني نكتب لوغاريتم وندير لا باز 15. ولكن الا شفتي لوغ، شفتي غير لوغ، كتبقى تقول اين لوغاريتم هذا، اين باز، راه داك راه لوغاريتم ا باز 10. Par convention, logarithme de x à base 10, logarithme à base 10 de x, راه هو log نيشان هو log de x. واخا ما نكتبش هذيك 10. شنو اتفقنا؟ الا شفتي هاد الكتابه هذه عارف بان لا باز راه هي 10 صافي 10. اوكي. اذا شنو هي لوغاريتم دو x، لوغاريتم ا باز 10 دو x بحال نفس التعريف، سي ln دو x sur ln دو 10 ln دو 10. نفس التعريف نفس التعريف. شنو اللي تزاد هنا هو اننا اللوغاريتم العشري ما كنديروش هذاك 10 ما كنكتبوهاش، لا داعي باش نكتبوها، حيت اللوغاريتم ا باز 10 كنستعملوه بزاف. اوكي. هادشي علاش اتفقنا اننا شنو نديرو، نبقاو نكتبو غير لوغ صافي، لوغ دو اكس. الا شفتي لوغ دو اكس عارفه راه هي ان دو اكس سور ان دو 10، راه عارفه بان هذا اللوغ ا باز 10، لوغاريتم ا باز 10 صافي. اذا هذه النقطه اللي غادي نهضروا عليه، نديرو الداله المشتقه باش نديرو الدراسه ديال لوغاريتم ا باز 10. نمشيو نديرو الدراسه ديالها واش كرواسونت ولا ديكرواسونت، نشوفوا شنو كاين. اذا يلا نمشيو نديرو الداله المشتقه. اذا يلا نديرو الداله المشتقه، لوغاريتم بصفه عامه لوغاريتم ا باز ا دو اكس بريم. زعما شنو كنشتق، شنو هي لوغاريتم ا باز ا دو اكس، سي ان دو اكس سور ان دو ا. كنديرو لها بريم حيت لوغاريتم ا باز ا دو اكس راه هي ان دو اكس سور ان دو ا. نديرو الاشتقاق تما، بحال عندي واحد على ان دو ا. غادي نعاود نكتبها بطريقه اخرى، هي بحال عندي واحد على ان دو ا مضروبه في ان دو اكس بريم. بحال عندك بحال هكا بحال غير باش ندير هاد واحد على ان دو ا. ان دو ا عباره عن عدد، عباره عن عدد، وبالتالي ان دو ا حتى هو عباره عن عدد. واحد على ان دو ا سي اون كونستونت، واحد على ان دو ا. فين عندي اكس؟ عندي هنا في ان دو اكس، يعني هاد واحد على ان دو ا ممكن نخرجها على برا. شنو تولي عندي؟ واحد على ان دو ا مضروبه في ان دو اكس هي اللي ندير لها بريم. اوكي. بحال ملي كتكون عندك الاشتقاق ديال 5 اكس اس 2. شنو الاشتقاق ديال 5 اكس اس 2؟ شنو هي الحاجه اللي شنو هو العدد اللي مضروب؟ 5 مضروب. اذا ممكن هذاك 5 نخرجوه على برا، تولي عندك 5 مضروبه في اكس اس 2 هي اللي ندير لها بريم. كذلك هنا عندي واحد على ان دو ا اللي هي عباره عن عدد مضروبه في ان دو اكس. ممكن هاد واحد على ان دو ا نخرجها مضروبه في ان دو اكس بريم. شحال هي ان دو اكس بريم؟ هي 1 سور اكس. شفناها ان دو اكس بريم هي 1 سور اكس. شنو تولي عندي؟ واحد على ان دو ا مضروبه في واحد على اكس اللي كتساوي فينالمون، اللي كتساوي فينالمون هي 1 سور واحد في واحد هي واحد، ان دو ا مضروبه في اكس. اذا اكس مضروبه في ان دو ا. اوكي. اذا هذه لا ديريفي. خاصني نمشي ندرس الاشاره ديال هذه، الاشاره ديال الداله المشتقه، اشاره الداله المشتقه باش نعرفوا واش اللوغاريتم ا باز دو ا دو اكس لوغاريتم ا باز دو ا دو اكس نشوفوا واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. شنو كنمشيو كنديرو؟ نمشيو نديرو الداله المشتقه، حنا درناها، نعقلوا عليها كيفاش كنديرو الداله المشتقه هي هذه، ونمشيو ندرسوا الاشاره ديالها. اش كتلاحظوا هنا؟ الاشاره ديال هذه الداله المشتقه بالنسبه لاكس كي دايره اكس كاينه ب 0 بلس لانفيني. اذا كي دايره اكس بوزيتيف، واحد بوزيتيف، اكس بوزيتيف، اكس مضروبه، حيت عندي عمليه الضرب هنا. اذا الاشاره ديال هاد الداله المشتقه، الاشاره ديال هذه كتعلق باشاره من؟ شكون هو اللي كيتحكم في الاشاره هنا؟ هو الاشاره ديال ان دو ا. هاد ان دو ا كيفاش دايره؟ الا كانت ان دو ا بوزيتيف، اذا بوزيتيف مضروبه في بوزيتيف حيت اكس بوزيتيف، بوزيتيف مضروبه في بوزيتيف سي بوزيتيف، بوزيتيف على بوزيتيف سي بوزيتيف. الا كانت ان دو ا نيجاتيف، نيجاتيف مضروبه في بوزيتيف سي نيجاتيف، بوزيتيف على نيجاتيف سي نيجاتيف. اذا شكون اللي كيتحكم في الاشاره؟ هي الاشاره ديال ان دو ا. اذا شنو نقولوا هنا؟
le signe de quoi? De la fonction dérivée, le signe de log x à base de a prime, يعني le signe ديال الدالة المشتقة et le signe de quoi? هو le signe ديال من؟ de ln de a. هو الإشارة ديال ln de a. خاصني نمشي ندرس الإشارة ديال ln de a. كيفاش دايرة ln de a؟ هنا خاصك تذكر معايا الطابلو ديال ln كيفاش كتكون دايرة ln دو x. كنا درنا ln دو x. هنا ln دو a غادي تقول لي على حسب a. إلا كانت a أكبر من واحد ln دو a كي دايرة؟ نرسمو هنا باش نذكركم. هذا هو الرسم ديال ln. ها هي a، نعطي a هي a واحد. الرسم ديالها إذا كانت a محصورة ما بين صفر و واحد ln دو a كي غادي تكون نيجاتيف، ولا كانت a كبر من واحد حتى بلس لانفيني ln دو a كي غادي تكون بوزيتيف. إذا كي غادي تكون عندي إذا هنا عندي x، هنا شكون؟ ln دو a. صافي؟ هنا شنو غادي نديرو؟ نديرو بحال هكا ln دو a. إلا كانت عندي a مقسومة ما بين صفر و واحد، بعدا ln ديال a لك a خدات واحد، ln ديال واحد شحال كتساوي؟ زيرو. ولا كانت عندي هنا نديرو هنا شكون اللي كيتبدل؟ كتبدل الإشارة ديال a. إلا كانت عندي a محصورة ما بين صفر و واحد، ln ديال a كيفاش دايرة؟ نيجاتيف. ولا كانت a من واحد حتى بلس لانفيني ln دو a كي غادي تكون بوزيتيف. سويفون هاد الرسم هذا. إلا كانت عندي محصورة ما بين صفر و واحد كي دايرة ln نيجاتيف تحت محور افاصيل، ولا كانت a محصورة ما بين واحد و بلس لانفيني راه كي دايرة راه أكبر من الصفر. علاش؟ حيت فوق محور الافاصيل. أوكي متفقين؟ ممكن أنك ديريك بحال هكا، ممكن ديرها هكا. إلا كانت عندك أكبر من واحد دخل ln من هنا و ln من هنا. أي ln دو a أكبر من ln ديال واحد، يعني ln دو a أكبر من ln ديال واحد. ln ديال واحد هي شحال؟ هي زيرو. شوف إلا كانت a كبر من واحد ln دو a كي دايرة؟ كبر من زيرو. إلا كانت a كبر من واحد للفوق ln دو a كي دايرة؟ بوزيتيف. كبر من زيرو. صافي؟ كذلك بنفس الطريقة إلا كانت a صغر من واحد محصورة ما بين صفر و واحد، يعني حنا نقولو صغر من واحد، a صغر من واحد. إلا دخلتي ln غادي تلقى بأن ln دو a صغر من زيرو. ln دو a تكون صغر من زيرو يعني نيجاتيف. متفقين؟ إذا ما خصوش يكون عندنا مشكل في الإشارة ديال ln دو a. إذا هنا شنو غادي نديرو؟ جوج الحالات، غادي يكون عندي جوج ديال الحالات. نصفرو على شي شوية. إذا ناخدو دي نوت، دائما ناخدو دي نوت. غادي يكون عندي جوج ديال الحالات. شنو هي الحالة الأولى؟ في الإشارة ديال الدالة المشتقة على حسب a كي دايرة. صافي؟ إلا كانت a أنا ندير بحال هكا. إلا كانت a كبر من زيرو وصغر من واحد بطبيعة الحال. إذا كانت a محصورة ما بين صفر و واحد كي غادي تكون؟ يعني a صغر من واحد. هاهي a في هاد البلاصة a محصورة ما بين صفر و واحد كي دايرة ln دو a؟ نيجاتيف. وإلا كانت عندي ln دو a نيجاتيف، هاي ln دو a نيجاتيف كي غادي تكون هاد الدالة المشتقة؟ الدالة المشتقة كي غادي تكون؟ غتكون نيجاتيف، حيت ln دو a نيجاتيف و x بوزيتيف، واحد على بوزيتيف نيجاتيف سي نيجاتيف، و بوزيتيف على نيجاتيف سي نيجاتيف. إذا كانت عندي a محصورة ما بين صفر و واحد ln دو a راها نيجاتيف، وبالتالي هذيك غادي تكون حتى هي نيجاتيف. إذا شنو نقولو؟ سي a الوغ الدالة المشتقة اللي هي واحد على x ln دو a كي غادي تكون صغر من زيرو.
يعني الداله المشتقه كي دايره نيجاتيف، وبالتالي كي غادي تكون لوغاريتم ا باز لوغاريتم ا باز 1 دو اكس غادي تكون ديكرواسون انسي. الوغ logarithme à base a de x, c'est une fonction est une fonction décroissante. ممكن ندير لا طاب de variation ديالها بهاد الطريقه هادي. x يعني logarithme à base a de x هادي a base a يعني في هاد الحاله هادي حنا دابا خدامين في هاد الحاله لقينا ديكرواسونت. عندي صورة صفر ما معرفاش، دالة اللوغاريتم ما معرفاش بزيرو، مجموعة التعريفية زيرو حتى بلس انفيني. وعندي صورة واحد العدد، ممكن نلقى هنا صورة عدد، مثلا عندي لوغاريتم ا باز ا دو اكس، شحال كتساوي صورة ا؟ مثلا صورة ا بغينا نحسبوها، لوغاريتم ا باز ا دو ا، شحال هي كتساوي هادي؟ القاعدة هي شنو؟ هي الان ديال ا sur ln ديال a. شحال هي ln ديال a sur ln de a؟ سي 1. حاجة على نفسها هي 1. إذا في حالة إلا كانت a محصورة بين صفر و 1 لقينا بأن دالة اللوغاريتم a باز a دو x كيفاش دايرة؟ إلي ديكرواسون. نشوفو الحالة الثانية. هنا صورة قلنا شحال هي صورة a؟ صورة a بدالة اللوغاريتم a باز a شحال لقيناها كتساوي 1. ممكن ندير هنا صورة a شحال كتساوي 1. ممكن نكتبها. إذا هنا شنو نديرو الحالة الثانية؟ الحالة الثانية إذا كانت عندي a سي أكبر من 1. إذا كانت أكبر من 1، إذا كانت عندي a أكبر من 1، 1 حتى بلس 1 في هاد البلاصة. ln دو a كي دايرة؟ بوزيتيف. ln دو a بوزيتيف و x بوزيتيف. بوزيتيف سي بوزيتيف. بوزيتيف على بوزيتيف سي بوزيتيف. إذا كي دايرة الدالة المشتقة سي بوزيتيف. Alors 1, elle est dans la 1 sur x ln de a, elle est quoi? Elle est positive. D'où la fonction logarithme. Alors log à base de a de x est une fonction mais là croissante. croissante على مجموعة التعريف ديالها. إذا la table de variation 0 حتى بلس انفيني مجموعة التعريف، الدالة ما معرفاش في 0 كرواسون، إذا غتكون دايرة بحال هكا كرواسون. أوكي. صورة واحد كذلك دائما لوغاريتم ا باز ا دو ا، صورة ا تاعنا صورة ا هي شحال؟ لأن لوغاريتم ا باز ا دو ا سي ان دو ا توجور sur n de a qui est égal à 1. صورة a هي 1. اوكي. اذا على حساب اذا كانت هنا اش كتلاحظوا بالنسبه للوغاريتم ا باز ا؟ ماشي توجور بوزيتيف، ماشي توجور كرواسونت، ماشي توجور ديكرواسونت. على حساب شكون؟ على حساب لا باز ا، على حساب هاد لا باز ا. اذا كانت ا محصور ما بين 0 و 1 دالة اللوغاريتم ا باز ا غادي تكون هنا غتكون ديكرواسونت. ولا كانت ا كبر من 1 هذيك الساعه دالة اللوغاريتم ا باز ا، لوغاريتم ا باز ا غادي تكون كرواسونت. صافي. اذا عقلوا معنا سي لو كور، حاولوا تعقلوا هذا لو كور، خاصك تعقل عليه شي شويه. اذا نمسحوا على شي شويه على حساب بالنسبه للالان كانت توجور كرواسونت دالة اللوغاريتم نيبيري الان دو اكس كانت توجور كرواسونت. بالنسبه لنا بالنسبه للوغاريتم ا باز ا ماشي توجور كرواسونت على حساب لا باز. الا كانت لا باز محصوره ما بين 0 و 1 alors le logarithme de a base a de x c'est une fonction qui est décroissante. هنا لا ليميت ما درناش لا ليميت ياك، نحاولوا نديروا لا ليميت في حاله ا بوزيتيف في حاله ا نيجاتيف. اذا يلا بالنسبه لهنا بالنسبه لهاد البلاصه باش نعمروا هذه باش نعمروا هاد البلاصه. يلا نشوفوا هنا في هاد الحاله هذه ا محصوره ما بين 0 و 1. يلا ليميت quand x tend vers نشوفوا ليميت quand x tend vers 0 plus ديال لوغاريتم
à base a de x. C'est la limite quand x tend vers 0 plus de ln de x sur ln de a. اوكي اذا هنا ln de x فين كتمشي quand x tend vers 0 plus البسط هذا البسط هذا فين كيمشي quand x tend vers 0 plus c'est quoi c'est moins l'infini وهذه ln de a كي دايره ln de a ln de a ملي كتكون قريبه 0 بلس يعني ملي كتكون عندي هنا a محصور ما بين 0 و 1 ln de a كيفاش كتكون دايره هاي a محصور ما بين 0 و 1 هي مازال اوغوزمون عندنا مازال مكتوب اذا كانت a محصور ما بين 0 و 1 ln de a كي دايره نيجاتيف يعني هاد ln de a c'est un nombre c'est un réel négatif اذا هذا العدد c'est un réel négatif إذا كانت عندي الفوق موان انفيني والتحت عندي غير نيجاتيف شحال تعطيني موان انفيني نقسم على شي حاجه نيجاتيف شحال تعطينا بلوس انفيني اوكي عندنا قاعده لانفيني عدد بلوس انفيني نقسم على عدد بوزيتيف شحال كتساوي هذه بلوس انفيني الا قسمتي على عدد نيجاتيف plus l'infini قسمتي على عدد نيجاتيف تعطيني موان انفيني موان انفيني 7 فوا موان انفيني قسم على عدد بوزيتيف موان انفيني قسمتي على عدد بوزيتيف سي موان انفيني وموان انفيني الا قسمتي على عدد نيجاتيف سي بلس انفيني هذه هي الحاله اللي عندي موان انفيني قسم على عدد نيجاتيف سي كوا سي بلس انفيني اذا هادشي كنا شفناه في النهايات الدرس ديال النهايات اوكي إذا بقات لنا دابا إذا هنا لا ليميت في 0 بلس في هذه الحالة 0 بلس سي كوا سي بلس لانفيني إذا بقات لنا لا ليميت فاش بلس لانفيني نمشيو نحسبوها كذلك لا ليميت quand x tend vers plus l'infini ديال logarithme à base a de x c'est quoi c'est le logarithme c'est la limite بعدا la limite quand x tend vers plus l'infini ln de x sur ln de a égale à quoi ln de x شحال هي ln de x quand x tend vers plus l'infini c'est plus l'infini نصفر ماشي شويه oui ln de x quand x tend vers plus l'infini c'est plus l'infini اذا هذه plus l'infini ln de a كي دايره toujours a محصور ما بين 0 و 1 كي دايره ln de a نيجاتيف عدد نيجاتيف نديرو بحال هكا غير نكتبوها ماشي مشكل غير نيجاتيف اذا شحال كتساوي بلوس لانفيني بحال من القواعد بلوس لانفيني الا قسمتي على غير نيجاتيف شنو تعطيني موان انفيني اذا ها هي لا ليميت في هذه الحاله هذه محصور بين 0 و 1 هنا شحال تعطينا موان انفيني لوجيك ديكرواسون منين ديكرواسون من بلوس لانفيني حتى موان انفيني إذا مشينا حسبنا في هذه الحالة هذه سي أ إذا كانت أكبر من 1 شنو غادي نلقاو؟ لا ليميت إكس طون فيغ لاش إكس طون فيغ 0 بلس توجور شنو نعملو هنا؟ إكس طون فيغ 0 بلس شحال خاصها تخرج موان انفيني لا ليميت ديال لوغاريتم أ باز أ دو إكس إيغال سي لا ليميت كون إكس طون فيغ 0 بلس سي كوا ln de x sur ln de a. بالنسبة ل ln de x شحال تعطيني x 0 بلس سي موان انفيني و ln de a غير نيجاتيف ولا غير بوزيتيف سيت فوا عندي أكبر من 1 a محصور ما بين 1 بلس ما بين بوزيتيف إذا هذا غير بوزيتيف إذا موان انفيني مقسومة على عدد بوزيتيف تعطيك موان انفيني voilà c'est moins l'infini إذا هنا غادي تعطينا moins l'infini اوكي ونمشيو نحسبوا الليميت كذلك لا ليميت سيت فوا لا ليميت كون x tend vers plus l'infini ديال logarithme à base a de x c'est la limite quand x tend vers plus l'infini
ديال ln de x sur ln de a. ln de x بيجي ورا بلس l'infini c'est plus l'infini. و ln de a غير بوزيتيف. إذا بلس l'infini يقسم على غير بوزيتيف c'est plus l'infini. Alors plus 9. تما درنا لي ديتاي اوكي لي ديتاي ولا ديمونستراسيون توجور لا ديمونستراسيون اوكي اللي بغيتي تعقل انت علاش تقدر تعقل على انه الا كانت عندك اللوغاريتم ا باز ا دو اكس ماشي توجور كروسونت ماشي توجور ديكروسونت على حساب لا باز. الا سولني شي واحد غادي يقول لي على حساب لا باز. الا كانت لا باز ا محصوره بين 0 و 1 راه ديكروسونت وشنو عندي نازل بيسكو ديكروسونت. إذا هنا ملي تكون نازله من بلوس لانفيني نازله حتى لمون انفيني. ولا كانت ا لا باز كبر من واحد راه تكون كروسونت. ما معنى كروسونت؟ يعني طالعه من مون انفيني حتى بلوس لانفيني. اوكي اذا هادو هما الحالات اللي عندنا في هذا. اذا لوغاريتم ا باز ا دو اكس n'est pas toujours croissante, n'est pas toujours décroissante selon la base a. إذا كانت a محصورة ما بين 0 elle est comprise entre 0 et 1, alors le logarithme de x à base a, elle est toujours décroissante, elle est strictement décroissante. Ou quand a, la base supérieure à 1, supérieure strictement à 1, alors le logarithme à base a de x, elle est strictement croissante, toujours croissante sur son domaine de définition. إذا فوالا إذا هادشي اللي كاين نقدروا نديروا واحد لا رومارك بسيطة. Remarque بسيطة. شنو هي اللوغاريتم دو ا باز او؟ لوغاريتم ا باز او. شنو هو اللوغاريتم ا باز او دو اكس؟ هي ln دو اكس التعريف دائما سي ln دو اكس مقسوم على ln دو او. شحال هو ln دو او؟ هي واحد. إذا ln دو اكس مقسوم على واحد. شحال هي ln دو اكس مقسوم على واحد؟ هي ln دو اكس. إذا سي ln دو اكس. إذا شنو تقدر تقول بأن اللوغاريتم النيبيري اللي كنا شفنا في الأول ديال الكور، اللوغاريتم النيبيري هو حالة خاصة ديال اللوغاريتم أ باز. شنو هو لا باز؟ لا باز هو أو. ألوغ اللوغاريتم النيبيري سي ان لوغاريتم أ باز أو. اوكي إذا فوالا هادي تري امبورطون هاد لا رومارك. يعني اش كتلاحظوا شنو اللي حالة عامة هو اللوغاريتم أ باز. logarithme à base A, le logarithme à base 3, ou à base 4, ou à base 5, ou à base n'importe quelle base. Ok يعني كاين لوغاريتم à base. لا خديتي حالة خاصة لوغاريتم à base E هي 2.7. لوغاريتم à base E هو شكون فاش طيح في حالة خاصة اللي هو اللوغاريتم النيبيري. صافي متفقين؟ كي دايرة E 2.7 في هاد الحالة ولا في هاد الحالة؟ في هاد الحالة حيت او 2.7 كبر من واحد كي غادي تكون الدالة كرواسونت. هي هاديك حنا باش مشينا درسنا ln دو اكس راه كانت كرواسونت توجور كرواسونت على مجموعة التعريف ديالها. اوكي إذا متفقين نحاول ندير واحد اكزومبل ولا اكزومبل فيت في. Juste دقائق نديرو فيها اكزومبل فيت في. إذا ناخدو ليكزومبل 1 ناخدو مثلا اف دو اكس هي اللوغاريتم ا باز 3 مثلا ا باز 3 دو اكس. كي دايره هنا لا باز كبر من واحد. واش محصوره بين 0 و 1 ولا كبر من واحد؟ جوج الحالات. واش محصوره ما بين لا باز محصوره بين 0 و 1 ولا كبر من واحد؟ هنا لا باز 3 إذا كبر من واحد. إذا غادي تكون الدالة كرواسونت. إذا لا طاب دو فارياسيون غادي يكون عندي بحال إكس اف دو إكس ما معرفاش بزيرو بلوس لانفيني كرواسونت. شي حافظها بزاف. شحال هي الصورة 3 نفس لا باز لوغاريتم ا باز 3 دو 3. ملي كيكون عندي لا باز كتساوي ديك اللي كنحسب الصورة ديالها هادي هي ان 3 سور ان دو 3 كي تيغال 1. ملي كيكونوا هادو بجوج متساويين ديما كتساوي واحد. إذا الصورة 3 هي واحد. اوكي ممكن نحسبوا صورة ماذا عاوتاني؟ صورة
صورة او تعطينا 1 دو او سور 1 دو 3 ما تعطينيش صورة واحد لوغاريتم اباز 3 دو 1 هي 1 ديال واحد مقسومة على 1 ديال 3 و 1 ديال واحد هي 0 هي 1 ديال واحد مقسومة على 1 ديال 3 و 1 ديال واحد هي 0 0 مقسومة على 1 ديال 3 هي 0. إذا ممكن نرسم دابا الدالة ديال إكس. عندي صورة واحد قلنا صورة واحد هي 0 إذا هي صورة واحد هي 0 هي صورة واحد هي 0 إذا ندوز من هنا. صورة 3 هي واحد إذا صورة 3 هي واحد صورة واحد هي 0. كي دايره الداله كروسونت اذا تكون دايره بحال هكا اذا هي استدعاء. شي السرعه اللي رسمنا بها فيت في كنرسمو اكزومبل 2. ناخذ مثال اخر ناخذ اللوغاريتم ناخذ اف دو اكس مثلا هي اللوغاريتم اباز 1 دومي دو اكس كمثال. لا باز كي دايره لا باز هنا كتساوي شحال؟ 1 على 2 اين حال هنا واش محصوره ما بين 0 و 1 ولا كبر من 1؟ اذا محصوره ما بين 0 و 1. اذا شنو غادي تكون لا طاب دو فارياسيون x f de x من 0 حتى بلس لانفيني غادي تكون لا طاب دو فارياسيون يكون ديكروسونت. صورة واحد هي شحال؟ هي 0 توجور. صورة واحد هي 0. هاي لوغاريتم اباز 1 دومي ديال واحد هي 1 ديال واحد مقسومة على 1 ديال واحد على 2 و 1 ديال واحد هي 0. 1 ديال واحد هي 0 0 مقسومة على 1 ديال واحد على 2 هي 0. وعندي اللوغاريتم اباز 1 دومي ديال 1 دومي هي 1 ديال 1 دومي مقسومة على 1 ديال 1 دومي اللي هي واحد. إذا صورة واحد على 2 ندير واحد على 2 هنا. صورة واحد على 2 هي شحال؟ هي واحد. ممكن نرسم دابا الدالة ديالي. هاهي اكس شنو عندي؟ عندي صورة واحد على 2 هي واحد. ندير مثلا هادي واحد. صورة واحد على 2 هي ها هي واحد على 2. إذا ندوز من صورة واحد على 2 قلنا هي واحد ثاني. صورة واحد على 2 هي واحد. وصورة واحد هي 0. هاهي صورة واحد هي 0. إذا هادو هما النقاط اللي غادي يدوز منهم هادو هما جوج نقاط ديالي أنا رسمتهم. كي دايره الدالة ديكروسونت إذا تكون دايره بحال هكا. هاي ديكروسونت. إذا أنا عطيتكم جوج الأمثلة هنا في حالة إلا كانت لاباز كبر من واحد وفي حالة إلا كانت لاباز محصورة ما بين 0 و 1. شي توجور ديكروسونت. شكون اللي غادي يعطيك الأخبار؟ لاباز كي دايره لاباز واش محصورة ما بين 0 و 1 راه ديكروسونت ولا كبر من واحد بحال هكا راه كروسونت. إذا ما كتحتاجوش كاع هادوك لي ديمونستراسيون عندنا هنا. ممكن أنك دير هنا نيشان هادي شحال؟ بلوس لانفيني وهنا شحال؟ موان لانفيني باش تعمر لاطاب ديالك. هنا كذلك هادي موان لانفيني حتى تنزل. منين تنزل؟ بلوس لانفيني تنزل بلوس لانفيني فين تنزل موان لانفيني. تعمرهم فيت في بلا ما تبقى تكون حافظ لي ديتاي كومون سا سباس الكالكول وكذا وهادشي. ممكن تحفظهم نيشان هكا بالطريقة هادي. إذا جيسبر يكون هادشي مفهوم. جيسبر. إذا هاد لا فيديو كان سبيسيال بوغ لو لوغاريتم اباز دو ا. اوكي باش تصادفنا معاها ولا شي حاجه خاصني نكون عارف شنو عند اللوغاريتم اباز ا. تري امبورطون يعني هاد لا فيديو انا كنعتبرها تري امبورطون نعرف اللوغاريتم اباز ا حيت اللوغاريتم اباز ا هو لو جينيرال هو لو بلو جينيرال واللوغاريتم لي بي راه هو حاله خاصه من اللوغاريتم اباز. اللوغاريتم اباز او هو اللوغاريتم لي بيري. إذا بون شونس à refaire cette vidéo et à comprendre بطبيعة الحال.